سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة من قناتكم قناة أقصر طرق. نعود لكم بعد انقطاع طويل بحلقة مميزة في حياة الأمم والشعوب. إن قرأت عن الوقف فسترى ارتباطا واضحا وثيقا بينه وبين الحضارات والدول من حيث النهضة والانحطاط والتقدم والتخلف، لأنه ترتكز عليه أهم المصالح والمرافق الأساسية ويشمل شتى مجالات الحياة. وسترى كذلك مدى إسهامه البارز في بناء الحضارات، مما أسفر عن شعوب مطمئنة اقتصاديا مستقرة سياسيا واجتماعيا. إن كان عندك فضول لمعرفة كيف أسهم الوقف في بناء الحضارة الإسلامية وكيف نستفيد من الوقف في بناء أوطاننا، هذه الحلقة موجهة إليك. معك نوفل الرفاعي في قناة أقصر طرق. عندما نسمع كلمة الأوقاف يتبادر إلى ذهن الواحد منا الجوامع والمصاحف ورعايتهما، وهذا وجه من أوجه الأوقاف الذي ركز عليه المسلمون الأوائل، إلى جانب أمور أخرى نتكلم عنها في هذه الحلقة. كان الوقف من أنجح أدوات الحضارة الإسلامية، وبمعزل عن التاريخ السياسي للمسلمين الذي كان فيه صعود وهبوط وعدل واستبداد، إلا أن حضورهم الحضاري كان حاضرا وبقوة في ضمير التاريخ، وناقشا فيه سفرا من أسفار الجمال والخلود والسحر. في الجانب الاجتماعي أسهمت الأوقاف في تقديم خدمات اجتماعية كإيواء اليتامى ورعايتهم، والنفقة على الأمهات الفقيرات والعميان والمقعدين، وكفالة المسنين، والنفقة على من يخدمهم ويرعاهم، وتزويج المعسرين، والإحسان للمساجين، وسداد ديونهم ورعاية أسرهم، وفكاك الأسرى، ورعاية أبناء السبيل من انقطعت بهم الطرق، يعطون ما يتزودون به للعودة لديارهم. أما في المجال الصحي فقد عرف المسلمون الأوائل العديد من المستشفيات التي كان لها أوقاف متنوعة من أراضٍ وبساتين وحوانيت، كانت من ريعها تؤدي هذه المؤسسات دورها في علاج المرضى وتقديم الخدمات الطبية وتوفير العلاج والكسوة والغذاء لكل مريض. وفي عام 683 هجرية ذكر ابن بطوطة مستشفى المارستان المنصوري بالقاهرة، قائلا أن الوصف يعجز عن تبيان محاسنه، فقد قسم تقسيما بديعا وخصص لكل مريض فرش كامل، وعين له الأطباء والصيادلة والخدم، وألحق به مطبخ كبير، وكان إذا ما برئ المريض منه أعطي كسوة ومنحة مالية. وكان هذا المستشفى يعالج آلاف الحالات يوميا. وألحق به قسم لدراسة الطب، كان يلقي فيه رئيس الأطباء دروس الطب لينتفع بها الطلبة. كما كان القادرون المسلمين يتسابقون على وقف أموالهم وممتلكاتهم للمستشفيات، مما أدى إلى ازدهار مهنة الطب، فبلغ عدد المستشفيات في بعض المدن إلى 50 مستشفى، كلها تؤدي دورها في وقت واحد، بينما لم يكن في أوروبا كلها ما يوازي مستشفى واحد من تلك المستشفيات. فيا ليت قومي يعلمون. ونأتي للمجال التعليمي، ولكن قبل أن نبدأ يجب أن نعرف ما هي الأوقاف التعليمية. الأوقاف التعليمية هي عبارة عن مصادر تمويلية للجامعات، سواء تم تنميتها داخليا أو عبر هبات من رجال الأعمال والأثرياء والخريجين السابقين، كأسلوب تمويلي للجامعات يضمن لها الاستمرار والإنتاجية والإبداع. منذ قرون مضت حقق العالم الإسلامي سبقا منقطع النظير في الأوقاف التعليمية. ففي أوائل القرن الهجري الأول كان هناك آلاف الكتاتيب الوقفية التي تعلم الأطفال وتعين معظمهم على تكاليف الإعاشة والمبيت والتنقل من أجل الدراسة. وبمرور الوقت تطورت الأوقاف التعليمية لتسهم في دفع عجلة التقدم العلمي في عصر النهضة الإسلامي، حتى وصل عدد المدارس في بغداد في القرن السادس الهجري إلى 300 مدرسة، ومثلها في صقلية في القرن التاسع الهجري. كانت الواحدة منها تتحمل تكاليف الإعاشة للطلاب المحليين والأجانب وتطوير البحث العلمي، حتى صارت جامعات العالم الإسلامي قبلة للدارسين من جميع أنحاء العالم حينذاك. وبالرغم من هذا الوهج في أعماق التاريخ، لم يستمر دعم التعليم طويلا في عالمنا العربي المعاصر، بينما حافظت الدول الغربية على تنمية الأوقاف التعليمية على مر السنين، حتى أصبحت جامعاتها تعتمد عليه اعتمادا كليا في تمويل وتطوير التعليم. فعلى سبيل المثال تقدر الأوقاف المخصصة لمؤسسات التعليم العالي في أمريكا بمبلغ 119 مليار دولار. ومن أبرز الجامعات الوقفية في العالم جامعة تتصدر جامعات العالم في الكفاءة التعليمية، جامعة هارفارد الأمريكية، التي تملك أكبر حجم للأوقاف التعليمية في العالم بعدد
11,000 وقف وقيمة إجمالية تبلغ 36.5 مليار دولار، بميزانية تتفوق بها على ميزانية دول عربية. وإذا ما انتقلنا للعالم العربي نجد أن معظم الجامعات تعتمد بشكل كلي على الموازنات الحكومية، مما جعلها في ذيل قائمة الجامعات المتسابقة في المجال الأكاديمي والتعليمي، وجعلها بدلا أن تسهم في حل البطالة جعلها مسببا رئيسيا لها، وجعلها كذلك تغرد بعيدا عن احتياجات متطلبات سوق العمل. وفي المشهد اليمني تقتصر الأوقاف على بناء المساجد ورعايتها وتزويدها بالمصاحف، وهذا سعي محمود لا يعارضه إلا مخبول، ولكنها اختفت في المجالات الأخرى وسببت عجزا عظيما في هذه المجالات. ولكن هذا لا يعني انعدام وجود النجوم المنيرة في هذا المشهد، فهناك تجارب حتى وإن كانت متواضعة إلا أنها تعتبر بادرة خير تنبئ بطرح الفكرة في الوسط اليمني، ولن يلبث وقت طويل حتى تستنسخ الفكرة وتعود الأوقاف لتغذي ما كانت تغذيه في المجالات الصحية والتعليمية والاجتماعية في عصر النور، كمنحة بيت معيض، ومنح هائل سعيد للطلاب اليمنيين، ومنح مؤسسة بازرعة التنموية الخيرية، ومنح بغشان الداخلية. ننتظر بفارغ الصبر وعلى أحر من جمر استنساخ مثل هذه التجارب لتشمل عددا أكبر من الدارسين، ولتقدم الخدمات الصحية لمن يحتاجها، ولترعى اليتامى والأمهات الفقيرات، ولتقدم القروض الميسرة والحسنة للنساء لبدء مشاريعهن، وذلك عبر أوقاف تخصص لذلك، إما تدار من قبل مؤسسات تابعة للميسورين ورجال الأعمال، أو عبر أوقاف تعطى لمنظمات المجتمع المدني تسمى بأسماء الواقفين، تشجيعا لهم وتحفيزا لغيرهم، علنا نخرج من أزماتنا الاجتماعية والاقتصادية. يقول عز وجل: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كان الله رفيقكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.